بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. النهاردة يوم روتين جديد مع بعضينا، دينا شغالين. النهاردة صحيت الصبح، فطرت الطير بتاعي، ولقيت الحمد لله يا ربي بشرة حلوة ان عندي فرختين، مش عارفة ولا اكتر بقى، الله اعلم، ان هم مبشرين النهاردة. بالصلاة على النبي، الله اكبر. يعني حتى البيض بتاعهم اهو رفيع لسه صغير. لميتهم وفرحنا، والحمد لله يا رب. ربنا يكرمنا ويكرم الجميع يا رب، ويبارك لنا في كل حاجة. القليلة تبقى كتيرة كده بين ايدينا كلنا يا رب. وفطرنا قدرنا. والنهارده هنعمل ايه؟ بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنعمل عيش الصعيد النهارده مع بعضينا كده. احنا اتوحشنا ايه؟ العيش الصعيدي. احنا عشان قاعدين في اسكندرية او في اي مكان نتحرموا من لقمتنا الحلوة؟ لا، ما نتحرموش منها برضه. فالواحد يحاول على قد ما يقدر ان هو يعني حاجته ما يتحرمش منها. عملت العصيدة بالصلاة على النبي. ايه، عملت العصيدة. طبعا الصعايدة اللي عارفين يعني ايه العصيدة. العصيدة دي كأني مادة حفظ، يعني حفظ. بتحفظ العيش، بتخليه يقعد لو 15 يوم ما يعطنش ما يبوظش، عشان الجو بتاعنا حر. فهي دي يعني سبحان الله مادة الحفظ هي العصيدة دي. وجبت ايه؟ جبت خميرة من العيش، يعني من الفرن مفروض ان هو ايه، متخمر وجاهز من الفرن. طبعا العيش بتاع الفرن ده ايه، بيبقى عجينته اصلا ناشفه، لازم تدوبيه في ميه دافي عشان ما يلقمش العيش معاكي، عشان ما يبقاش مهما تملك في عجينتك او في دقيقك بيديك العرق بتاعه، عشان هو العيش بتاع الفرن مخبوز بالرده بتاعته. اما انت محلله الدقيق بتاعك، فلازم انت تدوبي الحاجه دي، تخليه آه، يعني ما فيهاش العرق ده خالص. ملكنا في عيشني، ورحلت طبعا ايه، رحلنا الصواني بتاعت البلاستيك. يعني المفروض تبقاش بلاستيك، يعني تبقى حاجه غير كده، بس انا عشان ما عنديش بصراحه ربنا مش متوفر معايا غير ده. فعملناه ورحلناه وقطعنا العيش بتاعنا اهو. احنا عشان مش قاعدين في اي اماكن بقى من المدن دي نتحرموا من حاجتنا الحلوه ولقمتنا الحلوه. لا، ما نتحرموش، نعمل اللي احنا نفسنا فيه واللي نقدروا ايه، على قد امكانياتنا وعلى قد يعني الحاجه اللي متيسره عندي. متيسره عندي شويه دقيق اخبز شويه عيش نضاف مفرودين، عيش صعيدي، اعمل اللي انا عايزاه. بصوا يا جماعه، صلاتكم على النبي. انا مش محتواي مش بيعلمك الخبيث، ولا بيعلمك الطبيخ ولا الترويج ولا الروتينات دي، لا. انا بديكي فكرة. احنا كلنا بنعرف نخبز، وكلنا بنعرف نعمل اكل، بس بيسهى علينا. مثلا يعني انا نفسي اعمل عيش، لقيت مقطع كده من الفيديو. لا، ده انا صح نسيت الحاجة دي، وقعت من ذاكرة الحاجة دي. اروح انا بقى شفت الفيديو دي، افتكرت العصيده، افتكرت ان انا اجيب عيش من الفرن، افتكرت كذا افتكرت كذا. فتلاقي نفسك الحاجه اللي انت نسيتي عنها ونسيتيها افتكرها. نفتكروا مع بعضين. انا كنت كده الأول مع نفسي مثلا أكل ونسيت بنتها ايه، الاقيها في وش ده في كذا كذا، ده انا كنت ناسي احط كذا كذا. فاهمين؟ لكن انا مش بعلمك ولا لا، احنا بنفكر بعض. يعني ايه؟ بنفكر بعض بالحاجة البسيطة، الحاجة السهلة، الحاجة الخفيفة، من غير تكبر في الكلام، تعليص في الكلام زي ما بيقولوا عليه برضو، يعني معلش في اللفظ. لا، احنا بنفكر بعضينا بس. قلبنا العيش وعدلناه ديني، بس هو بياخد شوية مجهود منك شوية. فضلا منكم مش امرا يا حبايبي تدونا لايك وتدعمونا في القناة عشان تكبر. انا نفسي والله القناة تكبر كده وتلم مشاهدين وكده يعني. ربنا يسهل الامر يا رب والشأن. وكل اللي يتفرج على الفيديو يا ريت يا ريت لو المحتوى عجبكم
او زي ما انا قلت لكم ان الحاجه ان انا مش بعلمكم ان انتوا تعملوا كذا، لا ده هي ناقصه كانت حاجه كذا، طب ما في كذا لازم يتعمل، لا انا بفكركم بايه، بالمطلوب، بفكركم ان احنا الحاجه دي ناقصه، لا انا بفتكرها مثلا اقول لكم عليها كده يعني. قلبنا عيشنا وعدلناه وحطيناه دينا في الفرن وبززناه. على فكرة في بلاد كتيري ان هي ما بتشركش العيش، احنا ببلدنا بنشاركوا العيش. ليه؟ ما اعرفش بصراحة، برضه عشان ابقى صريحة معاكم انا ما اعرفش ليه الشريكة، بس بيبقى طعمه جميل بصراحة. بصوا بوريكم ازاي طايب ومستوي فوق وتحت، هو كان لونه احمر، مش عارفة الكاميرا جايباه ابيض ليه. وبوريكم كده ان هو مستوي وهاش، مش فاضي في النص، لا عشان هو شبعان خمر، والعجينه بتاعته متملكي. بص بوريكم ازاي عامل زي قطعه الكيكه.